السلام عليكم ربعنا، وقواكم الله، والله يجويكم والله يساعدكم. اليوم مثل ما وعدتكم اقرا لكم ابوذيات، وان شاء الله يا رب يعجبنكم. تقول القلب كوكب لراعية شكاله ضمت جناحك يطول شكاله، شقد اتمنى بشعرك شكاله، واكشخ بيك وتكشخين بيه. اشبدر اشبدر وتشثر بهجرك على اللي وتطيح الجنت عاين له، على اللي اكشف صدري للباري، على اللي حلف ما يقطعوا هالقطع بيه. لا هيمل تسع للآخ لا كون اتهزل روحي عقب جفاك، لا كون مو مالت بكي وتغيب، لا كون اطين وجهي عالسويته بيه. التلولح دمعتي بفقدك لهلها تغيب مناشغ حيلي، لهلها شقد طروش انا مودي لهلها، ومن الباب ردوهم علي. الولف حط بلها فراق موسى، نسيته وادري كل الزين. موسى شي يصير وانت ولف بزمن موسى، وامشي لاهلك ويرضون بيه. هلي هلي سالفتي ارجوكم لابوها، تعبت لما صرت منجل لابوها. ابوي يشوفنا الذلذل لابوها، ولا مرة انكسر قلبه علي. روح مسنحة وبيكم بخوها هلي، والروح تفزع لك بخوها. ما مش سيدي يشور بخوها ويعوج حلقة من ما يرضى بيه. وسلامتكم بوسات.